اهلا فيكم بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. الدغري اكيد لاحظتوا انه عندي كرسي، يعني اليوم عندي ضيف. ومين الضيف تبع اليوم؟ سلام الزعتري. اهلا سلام. يعني اليوم شو هالشرف، شو يعني بالاحرى لانه سلام مخرج، منتج، اعلامي، كاتب، مفلع، وشو كمان بعد؟ رقاصة وضيف دائم بالموسم الجديد تبع غير كوكب لانه على الام تي في مع بيير رباط. دائما الاحد فينا نشوفك عليها 10 عم بتبدع، تعمل كم رقصة بركي كمان. عم قوس حالي باجري. يا جماعة جايز حدا عم يسمعني؟ كيف وصل قبلنا؟ منه جاي بالصاروخ، مش مثلنا قارتين مشوي. وهلا السلام عليكم. اوكي مساء الخير. حتى ننسى الوضع تمام. اوه بجنن حلو كثير، معلقين حلو. انتم بجهنم بس نحن على غير كوكب. اليوم بدنا نحكيكم عن المافيتش ميني درون. وانا بعرفك بتحب درون لانك درون اوبريتور يس انا كولكت كمان يعني صغار لاكبر، بس هيدي ما عندي اياها. يعني ودائما نتخانق انا ميرسي خليل، شكرا للبروجرام الحلو كثير. عشان ثانك يو خلص الحلقه. لا بس على كل حال قبل ما نبلش بدنا نذكر، ما بعرف اذا بتعرف بس هون عندنا شيء اسمه اللوكي لايك جيف اواي كونتيست. كل جمعه بقى هالجمعه حيقدروا المشاهدين يربحوا معنا درون بقيمه $120 اللي عم بيبين هلا على السكرين معنا. يعني شو لازم يعملوا ليربحوا 120؟ شو لازم يعملوا يربحوا؟ خلينا نعمل لهم رول صغير على الفيديو اللي هو بيذكرهم بوينين اللوكي لايك جيف اواي كونتيست. اوكي بشير اسمعها منيح، انا بدي اياها للدرون فحتى تعرف تعمل رول فيديو. بشير صح. وينين اللوكي لايك جيف اواي كونتيست. اول شيء من هلا ورايح بكل فيديو حيبين معنا اللوكي لايك بوكس. اللوكي لايك بوكس هيدا هو اللوكي لايك بوكس. بيطلع كذا مره بالفيديو بطريقه عشوائيه، وفي يطلع وين ما كان بالفيديو. في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون. ووقتها بيبين اللوكي لايك بوكس حيطلع منه رقم. هول الارقام اللي بيبينوا بتسجلون باخر الحلقه، بتجمعون وبيطلع معكم رقم نهائي. تاني شيء وقتها بيصير معنا الجواب، بنروح على صفحة الانستغرام تبع ارابيا انبوكسينج، بنلاقي البوست اللي خصه بالفيديو اللي شفناه، وبنحط الجواب بالكومنتس تبع هالفيديو. بنعمل لايك لانه لاكي لايك للبوست، وبنتاكد نكون عاملين فولو للاكاونت، وبنعمل منشن لثلاثه من اصحابنا بالكومنت مع الجواب. ثالث شيء على يوتيوب كمان بنعمل لايك للفيديو لانه لاكي لايك بوكس، ونعمل سبسكرايب للشانل اذا بعد مش عاملين سبسكرايب. وهي شفتوا ما في اهين من هيك. بعد ما نكون لعبنا بننطر الاسبوع القادم وقتها بتنزل الفيديو جديده تبع ارابيا انبوكسينج، وحننزل بانر مع اسم الربحان بيشوف حاله ربحان. هالبانر حتنزل مش باول الفيديو، بنص الفيديو بطريقه عشوائيه. كل مره الربحان بيتصل معنا دغري على الدي ام على الانستغرام، وبنبعث له دغري الجائزه تبعه. مع ارابيا انبوكسينج صاحب كل لاكي لايك حياخد جوائز اخوات. لكن مثل العاده ما تنسوا تنتبهوا على وين حيبينوا اللوكي لايك بوكس، وما تنسوا انه خلال هالحلقه حيبين على بانر اسم اللي ربح معنا الجمعه الماضيه باللوكي لايك جيف اواي كونتيست. بقى هلا خلينا نبلش ونفتح المافيتش. ليتس انبوكس. مافيك انا بسميها مافيك. انا بسميها مافيتش. الايطاليان فيك تقولها مافيتش لانه السي كان بي بس بلبنان انا بلعب مافيك ميني. بالبلاد العربيه مافيك المافيك ميني. خلينا نفتح المافيك ميني. يلا. لكن قبل ما نعمل خلينا نعمل الانبوكسينج يعني على كل حال. دائما هلا يعني عن جد. اوكي عن جد لا خفيفه كثير. خفيفه ليك بس خلينا نشوفها بايد سلام، لانه سلام ايده يعني واو ليك شو خفيفه. هلا هيدي تقلى 249 جرام. بتعرف ليه خفتها بيقولوا؟ بتعرف خفتها 290. بتعرف ليه عملوها 249 جرام؟ لانه صار في كذا بلاد بامريكا وباوروبا طلعوا قانون انه كل الدرون اللي تقلوا فوق ال 250 جرام
لازم يتسجل تياخد رخصة تقدر تطيعه. فقاموا- مافيك قاموا عملوا درون تقلوا جرام 209. اقل من واو. القانون، بقى صار ما بقى حدا عايز يسجله لانه هيدا في يطير بلا ما تاخد رخصة بلا شيء، نزلوا جرام هيدا هيك بيسموها bending the laws. بندنج دولار، نزلوا جرام بس. هلا خلينا نشوف شو بيجي جوات العلبة قبل ما نفتحه. أوكي. عنا هون اكيد الريموت كنترول. Alright, so it's the same remote control تبع كل الدي جي اي. إيه بعتقد غيروها غيروا. بالموديلات الجداد، بس هيدي بعدها. وهون عنا اوكي بعدك بتحط هيدا نفس هيدا. اوكي بس هون اللي بدنا ايه هلا بنركبهم. هون عنا بيعطونا ديسكليمر، اللي شيء ما بنقراه ابدا. اللي شيء حتى ما بنفوت على بنقراه. اليوتيوب In the وبنشوف box هيدا. بنشوف برنامج مثل هيدا نعرف الانبوكسنج كيف تنعرف بيصير. مضبوط. So لكن this هو- ignore. بكبر. لكن خلينا نشوف بس شو بيجي جوات هيدي، لانه هول بعتقد مهمين. عندنا لازم- الكيبل أوكي. للشارج، ولا كيبل اندرويد لاثنيناتهم، لانه بعدهم بعتقد على هيدا العتيق. ايه هلا بنشوف نفتحه. وعندنا شو بيعطونا كمان هون؟ عندنا بليدز. How the blades. مهضومين بليدز. Antenn. لا هيدا شو- بعتقد آه، سكرو المفك. درايفر مفك. هولي هو هلا تبع بنركبهم. وهولي بيعطونا لنعمل كونكشن بعتقد بين التليفون. تفتحها خلاص. ايه عم بفتحها. هيدي بين يعمل كونكشن بين التليفون والريموت. اوكي سو كل انواع التليفونات عندك. عندنا الاندرويد، يو اس بي سي. ايفون واليو اس بي آيفون، سي، أوكي. يعني كله عندنا من كل شيء. أوكي. وهولي نشوف هولي تبع لا ليك تعرف شو نحن فتحناهم، بس هولي سبير. بتعرف ليه؟ لانه ليك واو سوري وي ديد نوت نو. بقى هولي بينضبوا هون. بينضبوا هون ليك شو حلو. ليك شو حلوين ها. أوكي، بينضبوا أوكي. هون. هولي بس سبير. منيح إنه بس برافو، منيح. بعتين بس معها برافو انه سبير. بيعطوا سبير، يعني عن جد هيدي ديجا شغله نقطة كثير زيادة. حلوه. خلينا نشيل هالستيكرز. هلا هيدي البطاريه اوكي من ورا. بتجي من ورا وبتتشرج، يعني دغري فيها تتشرج. اكيد فينا نجيب بطاريات اس دي جديدة. كارد. هيدي الاس دي كارد هون. هيدي الاس دي كارد هون، وهيدي هون بتشرج دغري البطاريه هي وبالمافيتش ما هيك. اما اذا جبنا كذا بطاريه في تشارجر، يعني في يكون عندنا كيف بتطلع options. البطارية؟ بتطلع البطاريه. والله سؤال. نشوف البروفيشنال. انا برايي ما في اهين من هيك. بنسحبها. شفتها هيدي هون سحبة اوكي. سحب هيك بنلبسها. اكشن مش بشي شيء. وهيدي البطاريه بتعطينا مع هيدا المافيتش 30 minutes، يعني 30 يعني بس ما 10 minutes زيادة. لا بس بتتذكر انه وقتها ايام كنا ناخذ 5 and 10 minutes ايه. نقول اخوات. هلا كانه 30 minutes 30 صارت minutes. عادي، بس 30 minutes يعني لا اتس مور ذان انف اكشلي اذا بدك تاخذ لقطاتك. واكشلي 10 minutes زيادة عن الافرج اللي كان 20 ايه، minutes. مزبوط. 30 minutes flight time. هلا الشغله الحلوه كتير مع دي جي اي انه صار مع هيدي انه صار في ابلكيشن جديده أوكي. اسمها دي جي اي فلاي، لانه تنحكي المزبوط انت ليه كل درون مرة اوبريتور. ليه كل مرة بس ما كل مرة عم بينزلوا اب لكل مزبوط. بس ليه؟ هالمره نزلوا اب لانه تيسهلوها، لانه هوليك كانوا عن جد كثير كومبليكيتد. بقى خلينا نشوف هالاب يلا. تنشوف اذا عن جد اهين بكتير هالابلكيشن. لكن بنفوت هون بنفوت أوكي. على الدي جي اي فلاي. حيطلب منا دغري هيني حيقلنا Connect كونكت aircraft. ايركرافت. ايركرافت اكتيفيتد. اوكي. والله سهل هيك سهل كتير. تعمل هيدي للتيك اوف. تكبس عليها. هيدي ها بهديك كانت غير بهديك الاب. هديك تعملها بس بهيك. Take off. نزل ايه نزل. اوكي let's try Landing. ليك في بقلبه اوبشن. بشوف طلع علينا. اوكي وفي كاميرا هيك. اوكي انت هلا شايفني. اوكي وفيك تنزل الكاميرا لتحت. كيف هيدي ما بعرف هيدي بس ليك هيدا فيري ليك بالoptions. ستيبل ليك ات هوفرز. اتهوفر. ليك نزلها ما بعد بيهز. نتفه صغيره. ما بده. واو ايه لانه السنسورز. Landing. بس هسا قبل كنت تعمل لك صوت على السنسورز تي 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 لك عم تعمل صوتهم. بس هلا بتعمل؟ قلت لي اوكي لفها شوي. بركي هيدي الكاميرا هون بخليك تظهر وتطلع. بلا ليك ليك هيدي يكون تلتد اب اند ايه. داون. ايوه برافو عليك. هي اوكي خلينا نضرب على الشباب شوي. هيدا بشير. it hovers beautifully. بس شفت ما بده يوطى، يعني كانه عم بيقول لي ايه ما في ما بدك دلك بوس مرتين ترجع تنزل. Landing. عرفت شو خلص.
ما هي لانه وحده بتفكر انه هي عندها السنسز، بتفكر انه لا انا حاضرب بشيء. ايه. لما تعملها مره تانية بتقول لك بترجع بتقرا انه لا هيدي الارض بتكون قاستها تنزل. بس ليك الحلو انه تنحكي مزبوط عن جد اهين الابلكيشن. اهين الابلكيشن ديفينتلي. وهون عندنا تو مودز، عندنا سبورتس مود وريجولر مود وسيني سموث مود، ما بعرف شو يعني Slow هذا mode. وبعتقد في بيكتشر عندنا مود سيني سموث، انا لازم تخليها فلايت مود سيني سموث بدها هيك سموث. سبور بدها تهز كثير. سبور فيك تروح فيها شمال يمين تنزل فيها اكثر، بتصير مليابل اكثر. وبعتقد فيها 4 مودز فينا نجربهم برا. اوتو بروجرام، ما هيك ما بعرف وين بيجوا. يلا وي نيد تو تيست ات اوتسايد. نعملها هون، شوف نعملها سيف دغري بتسيفها بعتقد على التليفون وفظيع. خلينا نروح نعملها تيست برا وبنرجع بنعمل لكم التقييم. يلا يعني واو سهل هاندل حلوين. كنترول. ما هيك شفت هول المودز فظيعين يعني. هول Respect. المودز يعني عن جد تنحكي المضبوط انه الدي جي اي فلاي نزلوا هالابلكيشن عن جد فور أسهل. اني بيجنر إيه. اسهل إيه، بكثير. it's يعني true. اتس ا فيري جود ستارتنج بوينت للي بده يفوت على عالم الدرون. مزبوط. لكن خلينا نقطع على التقييم. لكن اول تقييم بيطلع معنا هون بهالقرنه هو تقييم على التصميم. انا بنعطيها نقطة على 10. انت شو بتعطيها على 10 على هلا تصميمها؟ ليك التصميم السمبل السهل الممتنع، ما كتير جادوا عملوها زيادة. أنا بعطيهم يعني 8 على 10 اسفار. و 249 جرام بس. هيدي 249 بس جرام يعني واحد بيقول بتزيد لها كأنه نقطة يعني هيدا بتقول كأنه هيدا اللي عملها أكيد حدا من عنا من البلاد العربية يعني. تيفكر فيها إنه 250 أنت بتكرمه، هاي 249. التقييم بسهولة الاستعمال لكن كمان على 10 بتبين معنا هون شو أكيد سهولة بتعطيها. الاستعمال بعطيها 9 على 10. لأنه شفنا دورناها دورنا دورتها كونكشن. كتير ما سهلة، بحياتي connection صار معي بالضبط. كونكشن بالضبط. بهالسرعة مع هالدرون. ايه مع درون يعني شو ما لا لا ايه. وبعدين ما ضعت بالابلكيشن بمليون كبسه مثل اللي قبلهم. ما هي كثير هي. الابس اللي قبلهم كان بدك كل شغله لها مود تبعها، بدك تفوت الكنترول كان بدك تفكر بكذا شغله. هون بس عم تصور الكنترول تبعك بكل and سهولة. you focus and you're having fun. واخر شيء بيكون هون السعر تبعها عم تنباع حوالي ال 450 دولار. شو والله بدك مش من تعطيها؟ قيمتك وحياة الله. بس يعني 400. ودائما على كل حال نحن بنحط لهم اللينك بالفيديو ديسكربشن اذا حدا حابب يشتري لي اياها حابب يشتري يا سلام. اما على كل حال نحن بحب ذكركم انه هلا بترجع ببين معكم صوره درون اللي عم نهديهم اياه اليوم، عم نخليهم يربحوا معنا مع اللوكي لايك جيف اواي كونتست اللي هو اتس ا فيري جود بيجنر درون. مس مافيتش بس عنده تقريبا ذات القصص ذات واللي عنده الكاركترستكس. اولاد في يجيبها يعني من عمر 13 وطلوع في واحد يستعملها. ايه لا، ايه أنا حسيت إنه بركي شوي اكثر بس على كل حال شوي يعني اكثر بدك يكون بس- ابنك كثير ذكي. بس شو بنعطيها بعد؟ ما اعطيناها علامه للسعر يعني. شو بدك تعطيها على السعر؟ ديك السعر سفير ان هيك اسعارهم عم بيكونوا بال شو اسمه. سو انا اول ان اول كان جاي على بالي الدرونز يصيروا بعد ارخص. اكسسبل اكثر بدها- بس بدها- هذه مشكله اندستري بكاملها. ايه بس اتس جود. انا بعطيهم للسعر 8 على 10.
انا كنت اعطيتها 7 بس انه بركي لانه هالايام لانه بعدها محلها يعني. ايه. بالاخر بس خلينا نقول ان شاء الله تكونوا عديتوا مزبوط اللوكي لايك بوكسز اللي بينوا خلال هالحلقه تقدروا تربحوا معنا هيدا الدرون الحلو كتير اللي هنهديكم اياه. لكن ميرسي انه حضرتوا هالحلقه، ميرسي لسلام، ميرسي كمان لخليل، عن جد حيلا ضيف بيعطوك جيف اواي اريبيا انبوكسينج. اريبيا بوكس بتجننوا. ثانك يو. لا وسوري سلام. رجع